السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. كي راكم دايرين خوتي خياتي، أهلي وناسي وحبابي الطيبين، كي راكم دايرين كاع غاية؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. صحيتو بزاف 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 على التعليقات الشابين والكلمات الحلوين والطيبين اللي راكم تكتبوهم لي في التعليقات. ربي يجازيكم ويفرحكم كيما راكم مفرحيني. وفضلا وليس امرا، لايك واشتراك وكلمات شابين وحلوين. ربي يحفظكم ويبارك فيكم يا ربي. تقول صاحبة القصة: وسميتي خديجة، أنا نسكن في الدوار من الدواوير الوسط الجزائري. جيت اليوم باه نحكي لكم على بنت عمي فاطمة اللي باقية لليومنا هذا مازالها حافرة في قلبي. نحكي لكم على هذاك الوقت، كنا صغارات وكنا مفتحات كالوردات، انا والشيرات بنت عمي. احنا فاميلة نسكنوا غير مع بعضياتنا، غير العم في الجد في العم في ولد العم، كاع البراني ما عناش. لو كان يجينا اي واحد غريب علينا نعرفوه بلي هذاك ماهوش لينا. وكان زمان الربيع وكانت الدعوة كاع خضرة، هذاك اللوش والنوار وبالنعمان والسما صافية وزرقاء. وحنا في هذاك الوقت يا حسراه كنا عاطينها للصرحه، كل وحده فينا تخرج القطعة تاع نعاج دوك الزواير ونصرحو، نضلو كاع النهار وحنا في داك المرعى نلعبو بداك اللوش ونديرو السوختات ونديرو السناسل. من تولي العشية نرجعو خلاخله ندخلو زوايلنا لبلايصهم. وخطرات لا خطرات كنا ندو الحمير والبغول باش نزقو الماء من الوديان، والعين اللي نزقو منها الماء ما كانتش بعيدة علينا بزاف، كانت غير تما على حدنا. حنا ناس قدنا وقد رواحنا، عايشين غير من الفلاحة، نحرتو ونزرعو ونبيعو نعاجنا ونبيعو بقرنا غير باش نتقوتو. وحنا في هذاك الوقت كان كل شيء قدامنا والحمد لله، ما نشروش كاع الخضرة من ال marché ولا الاسواق، غير تما كل واحد فينا داير بحيرة صغيرة على حد بابه، اي تما حداه هادي بطاطا، هذا طوماطيس، هذا زروديه، يا كاع الخضرة اللي تحوس عليها في ال marché، marché راها حداك تما. ها بني خيتي روح يا وقت وروح يا وقت، احنا بدينا نكبرو ومن حبسنا الصرحه وحنايا قاعدين في مع جدي مع خيمة كبيرة كما يقولوا في دار الحوانه، جدي وجداتي معانا، مع اللي بابا هو الكبير في خاوتو كاع، صافي كاع اللي لينا يقصدونا حنايا على جال جدي. ياك جداتي على كبرها بالاحفاد تاعها ولاد ولادها، تشوفوها تحسبوها شيله صغيرة، ديك الشدة ضربتها وداك الوشام دايراته ابد تما الله يبارك عليها. وكانت ساجيه وقايمه ولاله مولاتي، كانت تخدم المناسج، كانت دائما تعيط لبابا وترده لعمامي تقول لها يبعثنا تشيلات نعلموهم خير من اللي راهم قاعدات كيما هكا. غير بشوية بشوية وليت نتعلم انا والبنات اللي معانا المناسج، نخدموا الكسا، نخدموا الكوفيرطات هذوك تاع المضربات، نخدموا هذوك الجلاليب تاع الوبرد. وكنا في هذاك الوقت مدروكين على صوالح الدار، ماشي صوالح الدار واش عليا هذوك الغازرين، صافي كي نقربوا القصعه عرفوا نخرجوا ب20 خبزه 15 خبزه تاع مطلوع، ونرقوها، نرقو عجنه صباح ونرقو عجنه عشية، وعرفوا لا قدبنا الصليح هذيك الساحة كاملة صاير داير نرشوها ونصلحوها. وكنا نصلحو بالمصالح تاع الدوم تاع بكري. وكانوا كي يجيبوا لنا الشكاير تاع القمح يجيبوهم لنا شكاير ويستفوهم لنا هكا عندك الحيط، عرفوا نبداو الغسيل تاعهم من الصباح حتى اللي يقول الله اكبر تاع المغرب. صافي كي نجو نوقفوا عرفوا الظهر تاعنا راه مقسوم على 4 ماشي على 2 على 4. ودا شحال نعقل مليح، ماتنا وجداتي هي اللي كانت مسكينه تروح للغابه تلم داك القشكاش داك الحطب هذاك الشطب اللي منا وتجيبو على كتفها مسكينه وتجي غير بالفتاته. هذاك الوقت اما كي دخلوا علينا هذوك اللي ما يتسماوش كلشي نقلب الحال على المحتال. وحنا في الدار كنا 8 صلاة النبي، 5 شاشره و3 شيرات. الشاشره كاع متزوجين ما غير شير واحد خويا برك العازب، والتشيلات لا ماشي متزوجين ما غير وحده، وانا واختي اللي كنا باقيات. كنا حنا في واحد الوقت كاع ما نبعدوش على بعضياتنا، اللي تحضر رانا عنده سوا فرح سوا قرح، تحسبونا حنا مالين الحيف هذاك. ومن بعد كي دخلوا علينا هذوك اللي ما يتسماوش ابد تما كلشي تبدل علينا، عاد الخو يخاف من خوه، من ولد خوه، من الواحد اللي يدخل عليك واللي يخرج عليك، كلشي ولينا نشكو فيه، حتى الكسوة اللي لابسينها عاودنا نشكو فيها. ودا شحال كنا في النهار نضلوا هايمين، ودروك يا حسرة نهار ومبلعين على رواحنا خايفين منهم، والخوف غير من رب العالمين. ابد تما ولاو صايلين علينا، ما رحمونا ما طرقونا، ما خلاونا نتهناو في عيشتنا. كل يومين 3 ايام يطبطبوا عليك يقولك وجدي لنا، الا ماشي حنا خيمة عمي هذاك، ولا ماشي هذاك اللي عليه. طال الحال، وكان جدي الكبير هو اللي كان ينهي عمامي، يقول لهم ما وديش عندكم فيهم، قال لكم ما اعطوني اعطوهم، قال لكم وكلونا وكلوا، قال لكم جيبوا هذيك وهذيك، يا ودي مدوا خمني ذبحوكم كاع، ها ولادي رانا نسمعوا هاك وهاك شراه صاري. احنا فيهم. وزادوا لنا اختي عمامي هادو زوج، تحسبوا ريسانهم خشان تاع بصح، اللي جايهم على بابا، دايما طايحين عليه، دايما منيفينو، دايما صادين على جهة. ليا وعلى راكم ديروا كيما هكا؟ يا ودي يقولوا لجدهم لباباهم علاه هو راك داير له كلشي، هو اللي راه يحكم ماشي انت. انا جدي واه كان بدراهمه وكان برزقه وكان بخير عليه، بصح عمومي داير الملامه دايما في بابا انا، باللي هو اللي راه يتصرف، هو اللي راه مدبر راسو، وهو مول الشي. وامام الله بابا خاطيه كلشي، كان غير جدي بصحته لاباس عليه، يدخل ويخرج ويهدر ويطرطق كما يبغي، غير هما ريسانهم خشان دايما تي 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 طايحين علينا. واحد النهار روحت انا وما عند خيمة عمي اللي بنتهم فاطمة، رانا مجمعين ندب ونجيبو، قال لك ما قال لك، داروا ما داروا. من جمعنا مليح بعد كوتينا خارجين، هو عمي يا بنت ما وقف لنا في الباب، قالنا هز ارجعوا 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 بيديكم. قالت له مرت عمي، قالت له ليه هو علاش كاين؟ قال هاني نقول لك ارجعي في غردك، راهم فايتين فايتين. كلمة فايتين هادي انا ما على باليش تا هي لا هي. ادخلنا وكشينا وبلعنا على رواحنا، وعمي قعد هكا لاصق في هذاك الباب. روحي انتيا مرت عمي راحت تجري للتاقه الطل، لحقتها ما ولحقتها الشيله بنتها، حتى انا بعدك ولحقتها، بصح انا ما ملكتش بزاف، ما طليتش. الحاجة اللي شتها شت وحدين لابسين كيما العسكر، الجماعة ما نقولكمش شحال كانوا متكاتسين. بعدك هما درقوا، وانا قلت لمرت عمي، قلت لها حوشي عمي مالو هاكا عسكر هادوك راهم فايتين. قالت لي سكتي تشوفي بالسياسة بالسياسة. ودخل عمي لغات له مرته، مالك شكاين كش مصرا خير ان شاء الله؟ قال ودي كانوا فايتين. قالت لها ما مش هادوك عسكر؟ قالها لا ماشي عسكر، هادوك لابسين كسوة العسكر، بصح هادوك هما. شنو نقولكم في هذيك اللحظة اللي عرفت روحي شتهم، واكد لي عمي بلي هادوك هما. كفني ودي دفني، عمري خرجت. اما ماما مسكينه صاي يبست في بلاصتها، خافت من بابا، قالت له دوك كي باغي ندير باين نقعد هنا، هادوك يستبطاني ويدير لي حي اليوم يحاوزني وما يخلينيش ندخل للدار. قال لها عمي اصبري شوية، رتبي واحد شوية ونوصلك، انا نوصلك. وبصحيح ريحنا عندهم على الجمرة، ما طقناش تاني نجمعوا القعدة والوقفه من قوة داك الخوف. قعدنا عندهم بالسياسة بعدك ودا وصلنا للدار. وقال لبابا، قال بلي هاودي ها شوف ها شوف ما تتقلقش، زعما المهم خبره بالشي اللي كاين. ها بني خيتي في ديك الرجعة اللي رجع عمي لداره في الطريق بعد تلقى هو وياهم الوجه في الوجه، ما طاق يقدم ما طاق يوخر. في هذيك الساعة على حسب ما يهدر هو قال لك حكموه ما خلاوش فيه فتاة صحيحه، دقدقوه دقديق، علاوه على راك تخزر فينا وتقدح فينا كاع هكا في ديك الخزره تاعك، قول لنا واش معنى والخبر اللي راك تخزر فينا هذيك الخزره زيادة. احنا في هذيك الليلة بعدا ما كانش على بالنا شاصره لعمي، ما على بالناش برا شي كاين، دخلنا لديارنا بلعنا وقعدنا نقارعو وبتنا ديك الليلة. حتى الغدوه من داك بعداك وعلى الصباح بعداك هو ولد عمي جاي ينهج غير روحو، مالك شا كاين؟ بابا ربي البارح وما مات، احوجي انا شاصره له، ياك حكموه دقدقوه فتاته ما خلاوهاش فيها صحيحه. رفدنا رواحنا بعداك ودخلنا ليه، لقيناه مسكين سالك ما عندك ما تشوفي فيه، كاع مخمجيلو الحالة تاعه. زاد الخوف تاعنا اكثر اكثر، وقالنا عمي هوا اياكم تهضروا بالشي اللي صرالي، غير بالسياسة ونريح وبالسياسه ونجمع روحي ونخرج كيما انا كي نتوما، بالك وكاش واحد يسمع. سمعناها بعدك وضربنا النح، ما كاش يسمع ودا الخبر غير بالسياسة، وشد روحه بعده هو ثاني ولا يدخل ويخرج. وتمينا في هذيك الغلبة تاعنا وهذاك الضر والقهر تاعنا والظلم اللي كنا نشوفوه منهم. كنا كي نسمعوهم رايحين وجايين نشدوا قلوبنا ونشاهدوا، نقولوا صاي الليلة ما يصبحش علينا الحال. وكنا نسمعوا التعوق تاعهم كيما الديوبه حاشاكم يعوقوا الليل والليل هما يعوقوا. وباه نعرفوا بلي راهم فايتين علينا، عندنا الكلاب يباتوا يتنابحوا اللي ما يحبسوش. والكلاب اللي كانوا عندنا حنايا ما كانوش ينبحوا غير هكا، نعرفوهم بلي راهم فايتين. ولينا شغلنا عايشين معاهم، بصح عيشة ما نقولكمش كي نسميها، عيشة الخوف، الرعب، الميزيريه، السيطرة، سموها كيما تبغوا. ها بني خيتي غير بالسياسة. وواحد الوقت فات في فات، وهي ما كانت عاجبتها بنت عمي هذه فاطمة، كانت عاجبتها ملي كانت صغيرة، قعدت تدي وتجيب بعدك حتى قالت لي روحي نقول لك خديجة. قلت لها واه. قالت لي اني باين نزوج خوك، ولو كان نجيب فاطمة كي تبان لك. قلت لها فاطمة عندك ما خطاتي، هي خيار كاع بنات عمي هذيك فاطمة. انا ما نقولكم شابه ولا حاجة، لا، بصح عندها الشبوب في فمها، في الهضرة، الشبوب في عقليتها، في سجاوتها، كل شيء شباب فيها، كل شيء داخليا وخارجيا الحمد لله كاملة مكملة. افرحت من قلبي، قلت الحمد لله اللي طاحت فيها هي وما طاحت في واحدة اخرى. انا كنت خايفة منهم الا يجيبوا لنا القاشورات هذوك بنات عمي اللي ريسانهم خشان، انا باللبعات وما نتفاهمش انا وياهم، من برا ما يطيقونا ما نطيقوهم. استنات تما حتى اللي دخل باب الحشيه وهي رايت عليه شا كانت باغية، عجبها الحال. وخبرنا جدي قالنا ها بنيه، قالنا غدا ان شاء الله الجمعة، مور الجمعة ان شاء الله نروح. قلنا صح، بان علينا الحال بعدك وفرحانين وعجبنا الحال ورايحين، قد ما فرحانين قد ما شادين قلوبنا منهم. مور صلاة الجمعة بعدك هو جدي قال لعمي سبقني للدار رانا جايين انا وخوك وحوانته. راح عمي بعدك وحنا روحت انا وجده الكبيرة وامه ومرت خويا، ما بغينا نخبرو حتى واحد وما نحضرو حتى واحد، حنا غير رحنا نشوفو ونخطبو الا كتب المكتوب ولا لا. روحنا وفرحانين وعاجبنا الحال، ادخلنا ليهم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله. هما ما على بالهمش كاع رانا جايين، يحسبونا غير ضيافة كعاديين. واش عليا، رانا مجمعين، رانا نهضروا، رانا حطونا ديك القهوة. دخلت جداتي في الموضوع، زادت كملت عليها ما ابداو دخلوا في داك الموضوع تاع الخطبة. مرت عمي في وجهها باينة فرحانة وقابله، والطفله ولا تضحك غير روحها. حقيقة عجبني الحال وهي ثاني عجبها الحال. تمت الخطبة وتفاهموا رجال وقالوا يا ميام نعاودوا نرجعوا باه نكملوا الشي اللي كاين. وجينا فرحانين وعجبنا الحال كاش كاين لدارنا. الغدوه ملداك، ماشي ما غدوه ولا اللي عليه، الغدوه ملداك. الخبر مانيش عارفه كيفاه توصل للعمامي، مانيش عارفه، ما هادي اللي خلعتنا. حتى عمي بعداك وقصدهم، ادخل على خيمة عمي، ضحكوا ولعبوا جماعة والقهوة محطوطة. وهي نطقت مرت عمي قالت لهم بلي جيت نخطب الطفلة، وهي الاخرى جاوبتها على نيتها قالت لها يا تفاهمتوا وك غيامس جات سلفتك خطبتها وصاي تفاهمنا الى ربي كتب. بعدك هي بدات تقوس في عينيها وتشوف في راجلها ويشوفوا في بعضهم، حقا عندك عطاوها لهم هما وخلاونا حنا، وحنا اللي دا شحال حاطين العين عليها. انطق لها عمي وقالها ولي تمت الخطبة وحنا ما تحضرونا ما تقولونا ما تشاورونا غير بيناتكم. هو انطق له بابا عمي الاخر وقال له هلا ما درنا والو، غير هضرنا كيما هكا والساعة كي يجوا يكملوا ويتفاهموا تتلاموا كاع في الدار كيف كيف. خلاو ديك القهوة ما جغموش جغمه منها، خلاوها وراحوا وبداو غير بالسياسة وتسلسلوا غير بالسياسة. خرجوا بلعوا الباب. قعدت مرت عمي تزعف قالت لهم ليا وعلاه هنا بنتي قداش عليه قدامهم، ليا ما هضروش عليها حتى شافوا الاخرين جاو خطبوها، وهذا الشيء بالمكتوب. ها بني خيتي بالسياسة بالسياسة وتفاهمنا وكاع شكاين وتقاضاو ولينا نجهزوا في الطفلة. انا هي بنت عمي ما بغيتش نروح معاه، قالت لي ماما تروحيش تجهزي معاه، ولا تروح هي ومرت خوها وباباها في اللوطو تاع الباشي وتجهز من البلاد التحت. فرحانة خيتي بقشها، ببلايزها وبصوالحها وبفراشاتها والحويه والحيات اللي شريتهم. ولينا نقارعوا غير وين تيبان هذاك العرس، طول بزاف، ولانا نهار بشهر. جا وقت العرس وليلة الحنة في الليل، حنا ما كنا نديرو لا غنا لا تصفاق لا زغاريت لا والو، غير منهم باش ما يضلوش حابسين علينا، منهم حالفين فينا. ياك كانوا حالفين على الجمايع، ما كانت تجمعات وما كانش اللي يقعد عند الباب، الحقيقة ما كانش عجب ذاك الوقت. في ليلة الحنة حنا ما روحناش عندهم، حنت لها غير مها بعداك وجدتي الكبيرة ونسا خاوتها غير في بعضياتهم، زغاريتو ما كانش الشيره العزبة. وحنايا في هذيك الليلة دوك الناس اللي جاونا غير قلال، عشيناهم بكري، كنا خايفين بالتما يطيحوا علينا، بان علينا الحال. وجاو الطاكسيات لعنا، ماشي نقولوا طاكسيات، غير زوج باشيات ثلاثة وزوج الواطه منا ومنا، غير تاع الطريق هذيك المسافة باش ما تجيش تمشي، خاطر حنا ماناش بعاد بزاف، شوية مش تما. انا روحت ومرت خويا وما بقات في الدار هي والبنات خواتاتي، على اساس يستقبلوا العروسة بالماء بالحليب والسكر، بالحليب والتمر كي تدخل كما العادة والعوايد. وجا بابا معانا وجدي جايبين البرنوس وجايين. ادخلنا لدار العروسة لقيناها مسكينه تما واجدة وفرحانه وعاجبها الحال. بعدك ناضو دوك الشيرات العزبات اللي تما، ناضو يزغرتو قضبو ديك الدربوكه والجيريكا يدربكو على رواحهم، شيرات صغارات وفرحانات. بعدك حطونا داك الطعام فطرنا، ما كملناش ديك المغرف، ما كملناهاش وشبعناه، وعرفنا هذيك الفتاة كي دخلت لنا في الكش هابت ما حتى نسمعوا داك الرصاص داي الرصاص كاع ما بغاش يحبس، وقوه الرصاص وقوه فينا الرعب وقوه، ونسمعوا الهضرة نسمعوا الزقا، الحاصل ما عرفناش كاع شي كاين. انسى لي تما كاع ولات كل وحده ما عرفت روحها واش راهي دير، كل وحده تزقي على بنتها، كل وحده تحوس على بنتها، اللي خازنه غير اللي تبكي واللي تقول شا جابني. انا بعد من تلفت كيما هكا لقيت وحده من بنات عمي بعدا امهم تهرب فيهم واحد الطاقة، اشبكت فيها انا ثاني وثقت، هي هربت منا وانا ثاني قصت روحي من الطاقة هربت كيما هي. هذه في النهار عند الفطور بعدك وانا تبعت الكوتشيات اللي هربوا تما، حاشاكم راحوا خزنوا في الدار تاع الحمار، في داك القربي هذاك، في داك القربي تاعه، خزنا وزقنا في بعضياتنا، جمدنا، نسمعوا الزقا نسمعوا الرصاص، الحية كاع مقلوبة، متنا ارواحوا ركبوا على حالتنا كي ولينا دايرين. تما قولي واحد الساعتين هكا، ساعتين ونص ثلاثة، حتى سمعنا الرصاص حبس كاع، صاي ما بقى والو. وهكاك من جات تنوض وحده شبكنا فيها وقعدي خمنا نروحو كاع في جرتك، رانا نستناو كاش حاجة تجي، كاش واحد يهبشنا، كاش واحد يشوفنا، كاش واحد ينوض يفتش ويلقانا، اكتلنا غير داك الخوف والرعب الحاصل. من قوة اللي جمدنا في ديك البلاصة نحسبوا رواحنا رانا موتة، ما حسيناش القلب تاعنا راه يخبط، مانيش عارفه شحال قعدنا. المهم قعدنا كاع ديك العشوه تما حتى بدينا نسمعوا في الهضرة ثاني قاويه، الهضرة قلنا ربي والنية صاي عاودوا رجعوا، باينة عاودوا رجعوا، مع اللي حنا ما كاش اللي ناضت فينا وشافت راه كاين. ها بني خيتي واحد شوية غير بسياسة بعدك، وحتى نصيبوا وحدين واقفين على ريسانا لابسين العسكر، وثرنتك هما بصحيح عسكر، هما بصحيح. وانا من الخوف تاعي وديك الحية اللي تربات فيا، قال لي عمي هادوك اللي ما تسموش لابسين لبسه العسكر، درت في بالي هادوك هما وراهم دايرين لبسه العسكر، ولا يقول لنا نوضوا بناتي نوضوا ما تخافوش عليكم الامان، نوضوا ما كان والو. وانا وليت نصفق، عارفتهم باللي عسكر، ما كنتش عارفتهم باللي عسكر، نصفق. من شفت بعدك بنات عمي هادوك زوج ناضوا ويدوا ويجيبوا معاهم في الهضرة، لا ثاني انا نضت وقعدت نهضر معاهم. حنا كيفتنا ما دخلناش للدار، خرجنا من شق الدار ملهي. من طلقت عيني كما قلت لفت وانا لقيت الدمومات هكا داين حاله في الارض. قال لي نتوما بنات من وين تسكنوا؟ قلنا لهم حنايا شكون. واحدة شوية وحنا قراو حتى جا بعدك جا تما تجري خويا هذاك العريس، والناس اللي تما كاع سمعت وجات تجري. كي شفت تما ما عرفت روحي اللي راهي حيه ولا راهي ميته. نسيت باللي ما كانت باقية تقرا عندنا في الدار هي خويا، ما عبيتش بروحي، ما عرفتش حتى روحي انا شكون، تلفت روحي. حنا في هذيك الصدمة ونسمع خويا يعاير هذا العريس، يعاير. داتني ما للدار ورحنا كاع مع بعض وقعدنا شاصرة مورايا الله اعلم. انا في هذيك الصدمة ومخلوعه وقلبي خارج، قلبي خارج، ما نقولكمش الحالة تاعي. حتى جينا الخبر بلي جدك مات، لا اله الا الله محمد رسول الله. وجدي هو نعيط له بابا، وقالوا لنا نص العموميه كاع بنساهم بولادهم، نصهم كاع قتلوهم هذوك اللي ما يتسماوش. وقالوا العروسة داوها بها بربع عزبات معاها. وحنا في الحزن تاعنا ودموعنا ما نشفوش، ومازلنا بكاين على اللي صرالنا واللي صرا لاهلياتنا. حتى جابونا الخبر تاع خويا باللي قتلوه به بن عمو، قطعوا لهم راسهم. شق الشعبان من الهيالك، يا اللي نط تعاير ويا اللي نط تبهدل فينا ونط تسب فينا. كانوا وثرانتك منهم تما في دوك الناس اللي زعما جايين يشوفوا في الشيء اللي صرا. لا اله الا الله محمد رسول الله. قاعدين في داك الهم والغم. اقعدنا، ما نقولكمش حنا خرجنا من داك الدوار، اقعدنا كي حنا كي الناس اللي تما. هذاك الدوار ما ولاش دوار، ما تامنوش الحالة اللي ولات فيه، ولا يخوف بسكاتو. وفاطمة بنت عمي العروسة تاعنا بها بهذوك البنات، ما بان خبرهم ما بان عليهم لا حس لا خبر. اليومنا هذا ما عرفناهم لا حيين، ما عرفناهم لا موتى والو. مرت عمي ماتت، وكنتها ماتت، وعمي باباها مات، ولا اله الا الله محمد رسول الله. نص العائلة تاعي كاع قتلوهم، ولا اله الا الله محمد رسول الله. شا نقولوا شا نحكوا، لا سمح لا غفران، لا في هذه الدنيا ولا في الاخرة. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. نتمنى من الله تعالى يرحم الشهداء تاع العشريه السوداء، الله يرحمهم. وتحياتنا للجيش الوطني كامل، للجيش والعسكر وكاع البوليسيه كاع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.